كاس ديال اللوز محمر مطحون، كاس ديال الجلجلان محمر مطحون، كاس ديال الزبدة، كاس ديال الزهر، كاس لاروب ديال الزيت البلدية والرومية، 4 كاس ديال الخل، معلقة القرفة، خمارة، شوية ديال زعفران زغبة، 2 ضامات ديال الزعفران، شوية مسكة الحرة، معلقة ديال النافع، معلقة ديال حبة حلاوة. الطحينة بنياتي ها هو في قروصة الملحة، درنا هذاك اللوزة بنيتي اللي درنا بنياتي راه صهدناه شوية وطحناه، ومعها شوار زدنا فيه شوية ديال الطحين باش يجي مطحون مزيان. المقادير ديالنا هما هي معلقه ديال النافع، معلقه ديال حبه حلاوة، جلجلان، 2 ضامات ديال الزعفران، قريصه الزعفران. بنياتي درا الطحين مزيان ممتاز، معلقه القرفه، كاس الجلجلان، كاس ديال النافع، ونديرو نحكو داك باش ينسجمو مع بعضياتهم دوك المقادير. كنشكر بنيتي الله يرضي عليها ويفاجئ عليها ويخلي لها بنياتها ويخلي لها صحيحتها، وقت ما بغيناها تلقاوها. الله يجازيها بالخير، الله يجازيها بالخير والله يسهل عليها يا ربي، ويخلي لها والديها، الله يحفظ لها ما عز عليها، امين يا ربي امين، ويخلي لها مولا دارها ويخليهم كاع كاملين. الله يحفظك بنيتي. دابا تيدوزو في الغربال باش يجي داكشي مطحون. هي السيدة ضروري تدوزهم في الغربال، ضروري الله يعطيها الصحة باش ما يتقطعوش ليها، تقطعش ليها العجينة. الله يعطيها الصحة، الله زعما تبارك الله عليها، الله يعينها، اللهم بارك. كلشي عندها مزيان تبارك الله ما شاء الله عليها، كلشي عندها مزيان، اللي دارتها تتجي زوينة، لا الحلوة ديالها لا الشباكيه ديالها لا البشنيقه ديالها لا كلشي. هي راه تدير حتى كوموندات للناس، دير كلشي، كلشي ديالها زوين. الناس ديال القنيطره مرحبا بكم، عارف مرحبا، اللي بغى شي حاجة يقولها لينا، الله يحفظها. مزيان تتغربل داكشي كنت مزيان. هداكشي اللي غربلنا بناتي، هداكشي اللي هبطنا ليه الغربال، اللي بقانا في الغربال حيدناه، ها هو نساجم كلشي بعضياتهم. ها نديرو الزبدة والزهر والخل وكاس ديال الماء، كاس ديال الماء بنياتي. انا خلطات الزبدة، كاس ديال الزبدة دايبه، وكاس لاروب ديال الزيت البلدية وزيت الرومية. ايوا دابا نديرو كاس الماء. حتى درت بسبساتهم مزيان بحال هكا، حكاتهم مزيان ديك الزيت البلدية وداك الزبدة. مبروك العواشر بنياتي، دوزو رمضان بالصحة والسلامة وراحة البال باش نتمنيتو ان شاء الله بنياتي. كما تشوفوا هنا منين دخلات، يعني منين نساجم ليها مزيان بسبساتو، دارت 4 كاس ديال الخل وكاس ديال المزهر، ودارت كاس ديال الماء. حيت هي تتبغي العجينة قاصحة، باش تجي كانت العجينة شوية خفيفة تتعذب. الا كانت العجينة خفيفة تتعذب وتتجي قاصحة حتى من تذوقيها حتى في المذاق ديالها. بصح هي تتبغي العجينة قاصحة، تجي قاصحة ملي تتساليها تتجي قاصحة. الا كانت العجينة خفيفة. ويا تبارك الله عليها. تبارك الله عليها ما شاء الله، قاعدة بشغلها تبارك الله. هذاك الشيء راه ضافت الزعفران شعره والمسكه الحرة، دارت كلشي هنايا. تخلطها. بعد ما جمعت العجينة سمعتها. العلبة باش ديرها في الميكا باش ترتاح. باش ترتاح. ضروري ديريها في الميكا باش أنا ترتاح. قسماتها. قسماتها على 4. على 5. قسماتها على 5. وديرها في الميكات باش تجيها ساهلة في الخدمة. لكن ما تشوفوا اخوات انا راه بدات ما شديتهاش في الاول، ولكن باقي غادي تعاود معكم ان شاء الله طريقه اخرى. غير تبعوا معنا الفيديو. زوينة هادي اللي تدير دغيا وديها تبارك الله خفيفة. هي تدير واحد الطريقة زوينة في التشباك، حتى في المنظر تجي زوينة. في المنظر جات زوينة. تبارك الله عليها، ما شاء الله عليها. ما شاء الله هي معلمه. الله يحفظها ويحفظ لها بنياتها يا ربي. امين. الله يجعل ربي يعاونها مع وليداتها. اللهم امين. بس مسكينه معذبة، صوبتها عندي مسكينه، الله يكثر خيرها. الله يجازيها بخير. هنا راه تنحاول نقرب لكم باش نشد لكم مزيان الطريقة. بنيتها كلشي عارفه، كاين نوريو اللي ما عارفش. داكشي اللي كاين، حتى حنا تنبغيو نشاركو يعني معكم. حتى حنا لا شفنا شي حاجة حتى حنا لا شفنا شي حاجة ما عارفينهاش تيعجبنا، حتى حنا نشوفو ونفهموها. داكشي بصح. من هاد الوقيته الحمد لله كلشي عارف. كلشي عارف. الطريقة ديالها تبارك الله. زوينة. هي تدير تبارك الله الشكولا كاملين. تدير كلشي الشكولا. تتنوع. تتنوع. انا مو تدير واحد الطريقة زوينة. عجبتني في هذه دوك الجناب اللي تيشيطوا وداكشي. تديروا الوسط وتتخليه يترخى وعاد تديروا بالدلاك. تديرها بلاستيك. ديرها الطرخه في الميكا وعاد ديرها بالدلاك ما تتبقاش باينة. ما تتبانش، تتقاد بالموس. عندها خدمتها نقية. خدمتها نقية تبارك الله. ماشي حتى الاخر عاد تتبقى تجمع داكشي، لا تديرو في الاول. انت تتقادها مزيان، تجيها مقاده زوينة الصراحة. هاد الخدمة هادي عجبتني. هي ملي تخشي فيها دوك الجوانب ما تجيش كاع باينة اللي ترخفات العجينة صافي، ما تجيش والله ما تجي باينة سبحان الله. كلشي تيتطلق. العجينة كلها تولي مقاده. تولي مقاده تبارك الله. والله يخلي لها يديها ويخلي لها صحتها. اللهم امين. ويعاونها. داكشي اللي كاين. انا ضروري تدوزها في ماكينة ديال الرزيزه ترققها. الله يعاون كل وحده، كاع اللي عندها شي مشروع عندها شي حاجة الله يجعل ربي يعاونها وياخذ بيديها. هي تخدم بهاد الجراره هادي، حيت هادي تدير العبار. تدير العبار تجي متساوية. تدير لها داك الحد. ديال الجراره. اييه. عجبتني انا هادي. ضروري دابا تديرها بهاديك الجراره، تديرها بهاديك الاخرى وعاد تبدا تفرق بهادي. هادي تتبين دوك. تتسهل عليها. تتسهل عليها. هاديك زوينة، هاديك تدير الحد، دوك الملاقيه تدير الحد وتتكمل بهادي. ها هي. هنا كما تشوفوا هنا هي راه تقلات ودرناها في العسل والزنجلان. وسمحوا لي مشى لي داك الطرف ديال باش نوريكم المراحل باش قلينا الشباكيه ودرنا لها الزنجلان. بنياتي مشى لي داك الطريف. سمحوا لينا بنياتي. ما هي جات واعرة وجات بنينه بزاف بزاف. ما جاونا الضياف. وجاونا الضياف وتلفنا شي الضياف شوية وتلفنا. عاوتاني. ما بقيت انا جالسة معاهم، جيت جلست مع الضياف. وتنوجدو كاسكروت وداكشي وصافي وتلفنا شوية. ايوا الحمد لله. الحمد لله داكشي اللي كاين. هي راه باينة يديها. هي راه باينة وكل واحد راه عارفه. حنا بغينا نشاركو معكم العواشر ديالنا. التحضيرات ديالنا حتى حنا. هي جات غزاله. ونعاود نجدد الشكر ديال ديك السيدة انا والوالدة، وتنقولوا لها شكرا بزاف. شكرا بزاف بنيتي، والله يسهل عليك والله دنيا يرضي واخره. عليك، والله يسهل عليك بنتي ما صعب، ويعطيك ما تمنيتي في حياتك، ويخرج لك الخير في بنياتك. اللهم امين. الله يحفظك بنتي ويحفظك مولا دارك. امين يا رب. كلهم الله يعمرها دار، لا شيخها ولا كلشي. الله يرحم لها عجوزتها. امين. ونتمنى يا ربي يعجبكم هذا الفيديو، ونتمنى يا ربي ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا. وسلامه بنياتي، حتى المرة الجاية نقدموا لكم شي حاجة اللي تعجبكم.